احنا بدنا نشوف الاشياء اللي جايبتيها وهي العلاجات المنزليه للكحه، خلينا نحكي عنها شوي. هلا يعني كثير مفيد وضروري بحالات الرشح والانفلونزا واللي بتصاحبها سعله. دائما بنحكي المشروبات الساخنه. حلو. والماء كثير ضروري ومفيد. ليش الماء بفيد؟ الفاتر. الماء الفاتر الدافي، ايوه، والساخن كمان. يعني غرفه اللي هو على درجه حراره الغرفه هذا، ولا يعني لازم ندفي شوي؟ لا هلا شوفي، مش مي بارده من الكولر نطولها مي بارده، تكون مي دافيه. شرب المي العادي يعني في حياتنا اليوميه لازم نشرب مي احنا كثير لحتى نعمل ترطيب للجسم، لانه يعني الجفاف بسبب تهيج الحلق وبسبب هذا السعله. فاحنا لازم نشرب مي كثير. كمان لازم المي الساخنه مع المشروبات الساخنه مع هاي الاعشاب. يعني مثلا عندنا النعنع كثير مفيد لانه فيه المنتول. يعني احنا نسخن المي ونحط فيها نعناع مثلا، نسخن مي بالضبط وننقع فيها نعناع بالضبط، من دون ما نغلي لانه ممكن يفقد بالضبط. هاي نقطة كثير مهمة. صحيح. كثير يعني هاي معظم الأعشاب بتكون متطايرة، بتحتوي على زيوت متطايرة، فالمادة الفعالة يعني إذا حطيناها وغليناها في المي بتروح المادة الفعالة والفائدة منها. فإحنا نغلي المي وبعدين نجيب النعنع ونحطه جوا المية وننقعه فيها. يعني ممكن نخلط مثلا أنت جايبة عسل وجايبة ليمون وزعتر والشاي العادي بابونج وينسون. هلا احنا بنقدر نعمل هالخلطه مره واحده؟ هلا مش كلياتهم يعني ونخلص. لا ممكن نشرب مثلا بابونج كثير بيفيدوا بيساعد. بضيف له عسل عادي وبضيف له عسل عشان في ناس بتحبه محلى. بالضبط. هلا العسل كثير يعني من اروع الاشياء لعلاج نزلات البرد والسعله، لانه العسل بيزيد من الخصائص العلاجيه لبقيه والزنجبيل كمان كثير مفيد وبيساعد. هلا بالنسبه مثلا انت سالتيني ايش ممكن نعمل. هلا ممكن احنا نعمل عصره مثلا معلقتين من عصير الليمون مع معلقه عسل ومع مثلا الشاي كثير بيفيد وبيساعد. يعني ونشربها ممكن. هلا التومه مثلا بدي اسال عن التوم كيف بنقدر نعمله؟ هلا التومه مضاده للفيروسات والبكتيريا. هو اصلا مضاد حيوي طبيعي. التوم كثير مفيد وبيزيد المناعه وكثير مفيد حتى للسعله. هلا ممكن في اشخاص بياخذوا الراس التومه بياكلوها زي ما هي او مثلا بيضيفوها لاكلهم. ممكن المغلي تبعها يعني في ناس ممكن انه هي حب التوم فصل التوم نفسه نغليه من دون ما نقطعه مثلا وياخذوا يعني المي المنقوعه بالضبط. هاي يعني ممكن تفيد. الزنجبيل كمان ممكن نشرب يعني ننقعه يعني بالمي ونحطه بالمي وننقعه وممكن نشربها يعني مع الشاي. يعني هي الاعشاب اللي بنقدر من خلالها نتخلص من الكحه ولكن في المنزل. طيب المشروبات الباردة الثانية مثلا نحكي شربنا كاكاو قهوة شيء ثاني ما له دخل بالمشروبات هاي الصحية. هلا مشروبات باردة يعني بتزيد المشكلة. لا أنا بحكي مشروبات ساخنة مثلا شيء ثاني. أنا عندي سعلة وعندي كحة بس مضطرة أو مثلا طالعة في مشوار شربت فنجان قهوة، هل بيزيد هذا المشروبات الأخرى الساخنة؟ هلا شوفي المشروبات الساخنه بشكل عام بتخفف من السعله. يعني احنا بدنا يعني نشرب مشروبات ساخنه بس احنا بنفضل هاي الاشياء الاعشاب اللي تفيد. يعني مش إشي بالعكس انه يزيد من المشكله. يعني دائما يعني اليانسون البابونج الشاي كثير بفيد وبيساعد. الليمون عصير الليمون قديش مفيد ومساعد بهذا الموضوع. طيب دكتوره النعناع المنتول. هلا كمان نقطه كثير مهمه في حبوب بتيجي مص بتحتوي على المنتول. هاي او الكافور هاي كثير بتفيد وبتساعد. كانوا دايما يحطوه بقلب المي ويستنشقوها على اساس انه يساعد في فتح الصدر زي ما بيقولوا. يعني استنشاق زي ما تفضلتي يعني البخار تبع او حتى يدهنوا الصدر لانه لما يشموا بيرجع بيفتح الصدر المجاري التنفسيه. كمان نقطه يعني كثير مهمه المي الغرغره بالمي والملح كمان كثير بتفيد وبتساعد بهذا الموضوع. بتصفي يعني المجاري التنفسيه. نعم. كمان الهيوميديفاير اللي هي بتعمل على ترطيب بتعمل على ترطيب الغرفه. هاي كثير كمان الجفاف بيزيد من الموضوع. بالضبط. طيب دكتوره هلا واحد اهمل حاله ما اخذ الاستطبابات الضروريه والعلاجيه لهذا الموضوع، شو مضاعفات بصير عنده في السعله؟ هلا سؤال كثير حلو اللي سالتيه لانه اذا اهملنا الموضوع زي ما قلنا السعله اول شيء ممكن يكون يعني وراها مشكله مرضيه خطيره. فاحنا يعني خاصه لما حكينا الاعراض زي اللي بتيجي مع دم وبلغم ومتغير لونه وغيرها، اذا ما راجع الطبيب ممكن يتفاقم الموضوع يعني تصير عنده مشكله عرض يعني صحيه خطيره. هاي واحد. اثنين انه السعله احيانا بتيجي قويه وبشكل عنيف فممكن انها تسوي تهيج بالرئتين فتساوي عند الشخص شعور بالاعياء
والدوخه والقيء، وممكن تسبب السلس البولي. وممكن تسوي في بعض الاحيان فقدان الوعي والصداع، وممكن تسبب كسور في الاضلاع. يا الله، هي لما تكون قويه شديده فعلاً. قويه جدا. هذا لما الانسان فعلا يهمل بحاله، يوصل لدرجه الاهمال، ساعتها بتصير هاي صحيح الأمور. عشان هيك احنا دائما بنحكي بالنسبه للسعله ما بصير انه احنا يعني بنتهاون بموضوعها، خاصه اذا كانت هاي الاعراض اللي حكيناها وهي تكون مؤشر لوجود مشكله لمرض ثاني. يجب انه يعني هون الاستشاره الطبيه ويعني التشخيص الصحيح للموضوع وحله. يعني مثلا مريض عنده ارتجاع مريء ممكن ينعطى الادويه المناسبه للمعده، مريض مثلا عنده حساسيه بنعطى مضادات الحساسيه، مريض مريض عنده ازمه بتعالج الازمه. وفي عندنا حتى يعني شربات للسعله. كنت حابه على فكره احكي بالنسبه بس احنا قبل انه الاطفال اقل من سنه ما بيصير نعطيهم عسل، لانه في عليه بكتيريا ضاره بالنسبه للرضع. هاي نقطه مهمه. الامهات بتلاقيهم بدوقوا الاطفال الصغار، يعني انه يدوق بس من الاشياء الحلوه بغض النظر شو كانت، عسل، كيك، كريمه، شو ما كان. بالضبط. الاطفال لازم نكون كثير حريصين معهم، حتى في ادويه السعله الموجوده. يعني في دراسات وابحاث كثير بتحكي انه الاطفال اللي اقل من سنتين اعطائهم والمبالغه في اعطائهم ادويه السعال قد تكون مميته وخطيره لهم. نعم. فيجب هاي نصيحه اعطي نحكيها اكثر هيك، نوسع نصائحنا للامهات اللي بيشاهدونا حاليا. نصيحه للامهات انه كيف احنا نقي حالنا من السعله. يحاولوا مثلا انه يعني الواحد ما ينتقل من جو دافي لجو بارد فجاه. صحيح. نغسل ايدينا مزبوط، نبعد عن الاشخاص المصابين بالامراض والاماكن المتلوثه. نعم. هاي الامور كثير مهمه. نشرب بالسوائل الساخنه. هاي يعني كمان من الاشياء المهمه زي ما حكينا، المشروبات الساخنه بتفيد وبتساعد، شرب المياه كمان بتفيد وبتساعد. صحيح. هاي الامور كلها والاشياء المنزليه هاي اشياء ضروريه وتكلفتها قليله، يعني بالضبط. بتقدر تدعم مع الدواء ايضا. صحيح. من الناحيه يعني العلاجيه يعني الادويه السعله الموجوده بالصيدليات، في عندنا يعني اللي هي بتحل مشكله السعله، بتوقف السعله، في عندنا اللي هي المقشعه، وفي عندنا اللي هي طارده هو للبلغم. هذا الدواء المقشع او الكحه. هل بيستطاعوا يروح مباشره الى الصيدلاني وياخذ من دون استشاره طبيب؟ هلا هاي الادويه هي اوفر ذا كاونتر، يعني بدون وصفه طبيه باستشاره الصيدلاني. نعم. بس في ادويه كحه لا تؤخذ من غير وصفه طبيه. لا. نعم. يجب انها تؤخذ بوصفه طبيه لانها بتحتوي على الكودايين. نعم. والكودايين هو مخدر، يعني مدرج بجدول المراقبه. يعني مش براحتنا ناخذ هاي الادويه، لازم يكون بوصفه طبيه.